السلام عليكم ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام. في هذه المادة سنتكلم عن عشبة الماكا ومفعولها القوي في الدفع بالعملية الجنسية للرجل والمرأة، ومفعولها كمنعش طبيعي للصحة العامة. أثبتت العشبة كفاءتها بشكل كبير كأحد عوامل تعزيز الرغبة الجنسية والمعروفة منذ القدم في طب الأعشاب. كذلك نتحدث عن أضرارها، منافعها، طرق الحصول عليها، سعرها، أعراضها الجانبية بعد الاستعمال، خطر استعمالها لبعض الحالات، كما أننا ننقل لكم اعترافات بعض المجربين لهذه النبتة وغير ذلك مما يتعلق بموضوع هذه النبتة العجيبة الغريبة. دعونا نرى بالتفصيل بعض هذه الفوائد واستخدامات عشبة الماكا. هذه النبتة تقوي جهاز المناعة في الجسم. هناك حقيقة مثيرة للاهتمام، وهي أن الماكا لها تأثير على جسمنا مثل الجينسينج، بحيث تزيد من حالة المقاومة للأمراض عن طريق إدخال تحسينات على صحتنا الفيزيولوجية والعاطفية. مساهمتها الكبيرة من الفيتامينات والمعادن ومضادات الأكسدة تساعد على الحفاظ على الجهاز المناعي. معروفة مساهماتها الكبيرة من الفيتامينات والمعادن ومضادات الأكسدة، وهي تساعد على الحفاظ على الجهاز المناعي نشطا، وكذلك الأداء السليم للعديد من الغدد في الجسم. لقد لوحظ أن خصائصها يمكن أن تساعد الرجال على التغلب على الضعف الجنسي، وفي هذا المعنى يوصى باستخدام الماكا السوداء للرجال والماكا الحمراء للنساء. لكن ليس هذا على إطلاقه، بل يكفي ويكون استعمال الماكا الشائع استخدامها، وهي الماكا الصفراء، أمرا مثاليا لاستخدامها للطاقة الجنسية والطاقة الجسمانية عموما. كما أنني وجدت من خلال البحث أن الماكا الصفراء الشائعة هي الأمثل بالنسبة للتسمين، والحمراء والسوداء هي الأمثل بالنسبة للقوة الغريزية. ومن منافع هذه العشبة أنها تساعد على تحسين المزاج ومحاربة الاكتئاب. أظهرت العديد من الدراسات أن تناول جذور هذه النبتة يمكن أن يحسن الحالة المزاجية، وارتبط استهلاكها المنتظم مع انخفاض في أعراض القلق والاكتئاب، وخاصة لدى النساء بعد انقطاع الطمث، وهذا بسبب مركبات الفلافونويد وقيمتها الغذائية العالية. تعزز هذه النبتة الأداء الرياضي، وتعمل كمنشط طبيعي، وتساعد على إنقاص الوزن، لأنها تختص بالأماكن الأنسب في الجسم لتسد خصاصها من حجم العضلات، هذا طبعا بشكل نسبي. فقد لوحظ ذلك نظرا لكونها منبها طبيعيا، يمكنها أيضا تسريع عملية الأيض، مما يؤدي إلى حرق المزيد من السعرات الحرارية والقدرة على إنقاص الوزن بشكل تدريجي. تعتبر هذه العشبة أحد النباتات الغنية بالكثير من المعادن والعناصر الغذائية اللازمة لصحة الجسم وقوته، ومنها الكالسيوم والمغنيسيوم والكبريت والحديد، بالإضافة إلى معادن اليود والزنك والفضة ومحتويات غذائية أخرى. ويعتبر مسحوق الماكا مكملا شائعا للغاية بين رياضيي كمال الأجسام، لأنه يساعد في اكتساب كتلة من العضلات كالأرداف والساقين والذراعين، وزيادة القوة ومستويات الطاقة والقدرة على التحمل وتحسين الأداء خلال ممارسة الرياضة البدنية. يدعي الباحثون أن الماكا يزيد من مستويات الطاقة بطريقة متوازنة ومستدامة دون التشديد على الغدد الكظرية. وقد لوحظ أيضا أن استهلاك الماكا يمكن أن يحسن لون البشرة بشكل كبير، بل إنه يساعد أيضا في مكافحة حب الشباب، حيث أنها غنية جدا بالعناصر الغذائية. توصف عشبة الماكا أيضا لتقوية الذاكرة. إن الاستهلاك المنتظم للماكا يمكن أن يحسن وظائف المخ، وفي واقع الحال تم استخدامها تقليديا
من قبل سكان بيرو لتحسين أداء الأطفال في المدرسة، ومن الواضح أن الماكا السوداء أكثر فعالية في هذا الصدد من الأصناف الأخرى. كذلك زيادة التركيز، يوصى بشرب الماكا لزيادة التركيز والشعور بالراحة وزيادة التركيز العقلي أثناء الدراسة أو العمل، ويفضل أن تكون الماكا السوداء أو الحمراء. وللماكا أيضا دور كبير في تحسين الدورة الدموية وتعزز نمو الشعر، تحمي صحة الأسنان والعظام، وتعزز الأداء السليم للغدة الدرقية. إن محتواها من اليود الحيوي المتاح وتأثيره التنظيمي على المستويات الهرمونية يجعل عشبة الماكا مكملا طبيعيا وممتازا لتحسين وتحفيز وظائف الغدة الدرقية الصحية. تحتوي 10 جرامات، وهي تمثل حوالي 3 ملاعق صغيرة من مسحوق الماكا على حوالي 104 ميليغرامات من اليود، أو حوالي 70% من الجرعة اليومية الموصى بها. يقال أنه يمكن أن تكون مفيدة بشكل خاص لحالات قصور الغدة الدرقية، ولكن كثيرا من الباحثين في هذا الباب أفادوا بأن عشبة الماكا لا تصلح لمرضى مشاكل الغدة الدرقية لأنها تعمل على تضخيمها في واقع الأمر. وقالوا إذا كنت تعاني من مشاكل في الغدة الدرقية فقد تحتاج إلى توخي الحذر مع نبات الماكا ومنتجاته عامة، ذلك لأنه يحتوي على مادة مضخمة للجراثيم، وهي مواد قد تتداخل مع الوظيفة الطبيعية للغدة الدرقية. ومن الراجح أن تؤثر هذه المركبات عليك إذا كنت تعاني بالفعل من ضعف في وظائف الغدة الدرقية، بل قد تتسبب الماكا في إظهار أعراض مرض الغدة الدرقية في أحايين قليلة جدا لمن لم يحسن استخدامها، حتى ولو كان لا يعاني أصلا من أي مشكلة في الغدة الدرقية. وعلى كل حال ينصح لمرضى الغدة الدرقية أن يستفتوا طبيبهم قبل خوض هذه المغامرة. الماكا مفيدة لمرضى السكري على الرغم من أنها غير حاسمة، إلا أن العديد من الدراسات تشير إلى أن بعض المركبات الموجودة في عشبة الماكا يمكن أن تساعد في السيطرة على داء السكري من النوع الثاني من خلال المساعدة في توزيع الأنسولين وزيادة حساسية الخلايا لهذا الهرمون. هذا يترجم إلى سيطرة أفضل على نسبة الجلوكوز في الدم، ولكن يجب استشارة الطبيب قبل مباشرة مريض السكري لاستعمال هذه النبتة التحفة. طريقة استخدام هذه العشبة: تبلغ الجرعة الموصى بها يوميا من الماكا حوالي 3 جرامات يوميا، مقسمة إلى 3 جرعات يوميا، والتي يجب تناولها أثناء الوجبات لمدة أقصاها 4 أشهر لا تتعدى 4 أشهر. كما يمكنك صنع مكمل غذائي من خلال خلط عشبة الماكا مع عناصر غذائية أخرى، والوصفة كالتالي: ملعقتين صغيرتين من جذور الماكا المجفف، حبتي مانجو أو مونج مقطعة إلى قطع، ملعقتين صغيرتين من بذور الكتان، ملعقتين صغيرتين من زيت جوز الهند، ليمونة واحدة معصورة، 4 أوراق من نبات النعناع المجفف في الظل. ضع جميع هذه المكونات والقليل من المياه المعدنية في الخلاط، ثم اخلطها حتى تحصل على خليط متجانس. في حال كان الخليط سميكا جدا يمكنك إضافة القليل من الماء، بهذا تحصل على وصفة لمكمل غذائي رائع. وأشارت الدراسات إلى أن عشبة الماكا لها دور فعال في علاج الأمراض الآتية كسرطان البروستاتا والفتور الجنسي، كما تقوم العشبة أيضا بدور هام في زيادة السائل المنوي ومعدل الحيوانات المنوية النشطة وتعزيز حركتها بشكل واضح. تقوم العشبة أيضا بدور فعال في زيادة الرغبة الجنسية كما ذكرنا للنساء
والرجال على حد سواء. توفر جذور عشبة الماكا إمكانية التجديد الطبيعي والمستمر للهرمونات بمنتهى الأمان والفعالية. تعمل هذه العشبة على تغذية الغدد المسؤولة عن إفراز هرمونات التستوستيرون والأستروجين والبروجستيرون بصورة طبيعية. تعمل العشبة أيضا على تحقيق التوازن الخاص بمعدل إفراز هرمون التستوستيرون لدى المرأة، مما يعزز الرغبة الجنسية لديها بشكل كبير، فضلا عن مد الجسم بالطاقة. تعزز العشبة هذه أيضا من رفع معدل الخصوبة لدى المرأة وزيادة فرص حدوث الحمل. تعمل أيضا على تنظيم المواعيد الخاصة بنزول الدورة الشهرية، ولا تتسبب في حدوث أي أعراض جانبية خاصة بها. وتوجد بعض الدراسات التي تشير إلى حدوث أضرار صحية للسيدات حال تناولها تلك العشبة إذا كانت مصابة بأحد الأمراض التالية. هذه الأمراض هي سرطان الرحم وسرطان الثدي، البطانة المهاجرة للرحم، والأورام الليفية بالرحم. ويجب على النساء الحوامل أو المرضعات استشارة الطبيب قبل تناول الماكا، لأنه قد يؤدي إلى أضرار لكل من الأم والجنين، وهذا عند تناوله بكميات كبيرة أو غير منتظمة، وذلك بسبب نقص الأدلة العلمية التي تؤكد سلامة تناول هذه العشبة بالنسبة للنساء الحوامل وأطفالهن. ومن أهم فوائدها تقوية الصحة العامة، فقد كان يتناولها المحاربون القدامى في قبائل إنكا في إسبانيا قبيل السفر للحرب لتعزيز النشاط والقوة في أوقات الحرب. فقد أشارت الدراسات فيما بعد تلك الفترة إلى فعالية دور العشبة في تحسين الرغبة والعلاقة الجنسية للرجال والنساء. تأتي العشبة بالعديد من الفوائد العامة للرجال، مثل تعزيز قوة الانتصاب لدى الرجال وزيادة مقدار السائل المنوي، بالإضافة إلى زيادة عدد الحيوانات المنوية النشطة والغير مشوهة، الأمر الذي يقلص من فرص حدوث العقم. تحفز الجسم على إفراز هرمون التستوستيرون والمسؤول عن الرغبة الجنسية. تقوم بدور فعال في القضاء على مشكلة سرعة القذف والعمل على تأخير حدوث القذف، مما يؤرق كثيرا من الرجال. وتقوم بدور هام في تحسين وظائف كافة الغدد الموجودة في الجسم. تقوم بالحفاظ على الوضع الصحي للبروستاتا، مما يقلص فرصة الإصابة بالسرطانات بالنسبة للرجال. تم اكتشاف أهمية عشبة الماكا للرجال منذ قرابة 2000 عام تقريبا، ونحدثكم عن أضرار هذه العشبة. وإن كانت في العموم لها سمعة طيبة وتعتبر حبوب الماكا بشكل عام آمنة، ومع ذلك قد يكون لها بعض الأضرار التي يجب أن تضعها في عين الاعتبار قبل تناولها بكميات كبيرة. وهذه بعض الشهادات والتي علم بها لتأثير الماكا على بعض المستخدمين، كتقلب المزاج والصداع والأرق وارتفاع ضغط الدم وعسر الهضم والهبات الساخنة وزيادة معدل ضربات القلب وعدم انتظام الدورة الشهرية. لا يلاحظ كل الناس أضرار جذور الماكا بسرعة. يلاحظ البعض الفرق في غضون أسابيع قليلة، بينما يستغرق البعض الآخر فترة أطول قليلا. يأتي ضرر حبوب الماكا على ضغط الدم في تفاعل هذه الحبوب مع الأدوية والتي يتناولها مرضى الضغط والقلب، فقد تتفاعل حبوب الماكا مع النترات الموجودة في بعض الأدوية الموصوفة مثل النيتروجليسيرين، ما يؤثر بصورة سلبية على القلب وضغط الدم. وغالبا ما يتناول الأشخاص المصابون بداء السكري أو ارتفاع ضغط الدم أو ارتفاع الكوليسترول أو أمراض القلب يتناولون النترات. قد تخفض حبوب الماكا ضغط الدم إلى مستويات خطيرة وتسبب الدوخة وخفقان القلب الزائد.
وهنا نذكر لكم بعض شهادات المجربين. تقول إحدى المجربات وهي تتكلم بلهجتها لكننا سنترجمها إلى اللغة العربية. قالت: هي حقا تعمل وجعا في البطن وتسبب الإسهال في الأسبوع الأول، بعدما جسمك يتعود عليها تظهر النتائج بعد أسبوع من الاستعمال. قالت: وعن تجربة، هذه العشبة تعمل صداعا في الرأس ورعشة في اليد في أول أسبوع من تناولها. قالت: وبعد الأسبوع الأول من تناولها والله فوائدها عظيمة جدا جدا جدا. تكرر ذلك 3. وعن تجربة، الأسبوع الثاني اختلف بالكلية عن الأسبوع الأول، وجدت الطاقة عالية جدا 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 في كل شيء، حتى في البشرة، فقد كانت بشرتي شاحبة فوجدتها بدأت تتورد وتكون بشرة جميلة جدا. قالت: فوائدها عظيمة جدا. هكذا كانت شهادتها. تقول الشهادة الثانية، وسوف أترجمها كذلك للغة العربية لأن صاحبها كتبها بالدارجة المغربية. قال: بذرة الماكا قوية جدا، جربتها وكنت أضيفها إلى عصير البروتين وآكل التمر وآكل الحلبة قبل التمارين الرياضية. التستوستيرون أجد له صعودا كبيرا، والقدرة الجنسية كارثة والله، الغير متزوجين يبتعدوا منها. ويقول آخر في شهادته: عشبة الماكا صحيح أنها خطيرة جيدة، أنا أخذتها حيث أنني سمعت بأنها تقوي المناعة ومجموعة أمور أخرى، لكن بحكم أنني غير متزوج فادعوا الله لي أن أتزوج وييسر الله أمري. قال: وبحكم أنني غير متزوج فقد ابتعدت عنها لأنها تسببت لي في هيجان كبير والله. قال: إنها قوية تضاعف المجهود في كل شيء حتى في أمور الرياضة والعمل. ويقول آخر: أنا تناولت الماكا لمدة شهر وكانت مفيدة جدا من الناحية الجنسية، وزادت نسبة الهرمون التستوستيرون إلى 900 نانوغرام. ويقول آخر: لا تنساقوا وراء هذه الدعايات من الأطباء، هدفهم المشاهدات والمشاركات. بيرو منتجة للماكا ترتيبها متوسط الأعمار على مستوى العالم، الرقم 136، ونسبة الخصوبة منخفضة، وهذه المادة متوفرة عندهم. يعني لو كانت بها جميع ما يحتاجه الإنسان وتمنع المرض وتساعد على الإنجاب لكانت دولة بيرو الدولة رقم 1. اتقوا الله في الناس التي تحب أن تعيش ولا تضيع أموالهم في الفجل. شهادة أخرى، تقول إحدى المجربات: أنا اشتريت حبوب الماكا من صنع فرنسي، مجرد أنني شربتها ارتفع ضغط الدم عندي وأحوالي اضطربت، فراجعت نفسي وتوقفت. كل شخص له تفاعلات خاصة مع مكملات الماكا. تجربتي كان عندي اضطراب في الدورة الشهرية، ولكن الحمد لله وجدت نتيجة بعد استعمالها. نعم، قلت إن غالب الدراسات العلمية على الماكا محدودة جدا، وعادة ما يتم تمويلها من قبل الشركات المنتجة أو المسوقة لهذه النبتة. كما يجدر بنا التأكيد على أن المواد الطبيعية ليست جميعها آمنة، وأنه يجب استشارة الطبيب أو أخصائي الرعاية الطبية بشأن الجرعة المناسبة من هذه المواد، ذلك قبل الإقبال عليها، لا سيما أن تحديد الجرعة المناسبة من الماكا وغيرها يعتمد على عدة عوامل مثل العمر والحالة الصحية، ولكن يمكن اعتبار تناول الماكا كغذاء يومي أو تناول 3 جرامات يوميا لمدة 4 أشهر يعد جرعة آمنة
آمنة بحسب المصادر الطبية. وهنا بعض الأسئلة نجيب عليها: هل تسبب عشبة الماكا تسمم الكبد؟ الإجابة لا، فاستنادا إلى الأبحاث التي قام بها المعهد الوطني لأمراض السكري والجهاز الهضمي والكبد في الولايات المتحدة، لا تسبب عشبة الماكا أضرارا من أي نوع على صحة الكبد. هل تؤثر عشبة الماكا على ضغط الدم؟ قد يتسبب تناول الماكا خفض أو تحسين ضغط الدم الانبساطي عند النساء، وذلك في مرحلة انقطاع الطمث. هذا ما أكدته دراسة أسترالية على مجموعة من النساء الصينيات في عام 2014. كما أكدت الدراسة ذاتها أنه لا تأثير لهذه العشبة على مستويات دهون الدم والجلوكوز والسيتوكينات والهرمونات الأنثوية. لعشبة الماكا تأثير إيجابي على تحسين ضغط الدم الانقباضي عند النساء، ذلك بعد انقطاع الطمث حسب أحد الدراسات. ولكن هناك حاجة للمزيد من الأبحاث العلمية لتأكيد صحة هذا التأثير. ونظرا لأن عشبة الماكا تستعمل في غالب الأحيان لعلاج الضعف الصحي العام ولتقوية الطاقة الجنسية للمرأة والرجل، نلخص الآتي في فوائد الماكا. الماكا تزيد إنتاج هرمون التستوستيرون والبروجسترون والأستروجين في الجسم بمعدلات طبيعية ومعتدلة إلى حد كبير. يحفز عمل الحيوانات المنوية فيجعلها أسرع وأنشط لكي تكون قادرة على اختراق جدار البويضة بنجاح. حل جميع المشكلات التي تتعلق بالاضطرابات الوظيفية المسؤولة عن عملية الانتصاب. تساعد على زيادة حجم وسمك الجهاز التناسلي للرجل، كما تفيد جدا في طول مدة الانتصاب، وبالتالي طول مدة العلاقة الحميمية. يزيد من قوة وصلابة العضو الذكري، وتسهم في التخلص من القلق والتوتر المتعلق بالعملية الجنسية. تزيد من صحة الحيوانات المنوية بشكل طبيعي. تسهم في تأخير القذف عند الرجال، وتنشط الدورة الدموية للعضو الذكري. تزيد من الرغبة الجنسية عند الرجل والمرأة على حد سواء. وهناك من قال أن حبوب الماكا غنية بهرمون الأستروجين، الهرمون النسائي الأهم، ما يجعل جسم الرجل في بعض الأحيان يضطرب بسبب دخول هذه الكمية الكبيرة إلى جسده. وقد تأتي الاضطرابات على هيئة نقص في عدد الحيوانات المنوية لنفس السبب الذي يتعلق بزيادة نسبة هرمون الأستروجين. قد يسبب الماكا أيضا ضعفا في الرغبة الجنسية لدى الرجال، لكن حسب الشهادات الكثيرة فهذه العشبة تزيد من قوة الرجال عكس ما يذكر في هذا الرأي الطبي. وتساعد عشبة الماكا على زيادة الخصوبة عند النساء، ما يزيد من فرص حدوث الحمل لديهن. تسهم عشبة الماكا في تحفيز إنتاج بعض الهرمونات المهمة لدى النساء كالأستروجين والبروجسترون والتستوستيرون، ما يساعد على تغذية الغدد بشكل سليم. وتساعد العشبة على تنظيم الدورة الشهرية وتخفف حدة الأعراض المصاحبة لها. ويمكن الحصول على هذه العشبة عن طريق المواقع التسويقية على الإنترنت كموقع علي بابا مثلا، على شكل أقراص أو على شكل مطحون أو غيره من الأشكال. وتوجد عند العطارين المحليين في عبوات مغلقة مختومة، وسعرها يختلف حسب الوزن المطلوب والشكل المطلوب. تبدأ من $6 تقريبا للعبوة الواحدة. كما ينبغي الحذر من التقليد في هذه العشبة، فهناك من يقلد هذه المادة ويغش في مادتها المسحوقة، وذلك بإضافة مسحوق الحمص. وهناك من يصنع مركبات بمواد قريبة التأثير من عشبة الماكا لكنها ليست بمستواها، لذلك يجب الحذر من المواد المقلدة. وتوجد الماكا عند العطارين على شكلها الخام، مثلا
تباع في الدار البيضاء بدرب السلطان عند العطارين بحوالي 40 دولارا للكيلوغرام الواحد، أو ما يعادل 400 درهم. تباع في مصر أيضا عند العطارين وتسمى بالماكا، والسعر 700 جنيه للكيلوغرام الواحد. إلى هنا تنتهي هذه المادة. لا تنسوا الاشتراك، ولا تنسوا الدعم والتعليق على الموضوع حتى نستطيع الاستمرار ونشعر بأهمية مجهوداتنا، وننتقي لكم مشاهدين الكرام أفضل ما يمكن انتقاؤه من المنافع والفوائد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.